ديال أوزود، وغادي نرجعو نكملو الطريق ديالنا للشلال. كلشي على حساب المنابع ديال الشلالات وزود. شوف المنطقة كيفاش داير، زوينة بزاف. ربيع 2026 أوزود. بسم الله. هانتوما راهم سادين هنايا البلاصه هادي. قالك على وديت كاين شي اصلاحات لداخل شلالات وزود. خلي عندك هادي. هما المنابع تبارك الله. شوف الواد كي دايز. جي نشوف العائله هنايا. هي هاد البلاصه هادي ديروا فيها كراسه والجلسه ديالك تحت الشجره. هي المهم. عشان واحد يقول لي هنايا. يا سلام. كراسه هاي. السلام عليكم. نبيه إلا جيتي للمنابع
غتمشي وسط الطبيعه والواد، راه والواد حنا ندورو عليه. هادي شجره ديال التوت، ها انت شوف شجره كبيره. اجي ندخلو تحت من هاد الشجره نشوفو. واو ووو واحد الكليسه هنايا، يا سلام غترتاح مزيان. بسم الله ما شاء الله. شوفوا شي شوشه اخرى، شوف تبارك الله وصلاح بها. عرفتي ملي غتجي في الوقيته ديال هادي، شوف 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 مخبيه. الخل، الزيتون، الكرم، توت، كاليسوس، الصفصاف، بسم الله ما شاء الله. المصب انت من وري كاين ها هو. الامور تتريقل. غنشوفوا الاصلاحات راه جاريه، شي 100% هنا غادي تولي بحال لاك، ويخلي الماء يتجمع هنا. هذه هي الاصلاحات اللي قلت لكم. تهيئة وقاية منابع السكون. حنا من بعد ما كملنا المنابع ديال الشلالات ديال اوزود، نكملوا طريقنا للشلال. وبالنسبه للمنابع راه السلام عليكم. لاحظتوا بعينيكم بعد هيك ما باش نقول لك حشار معنا ما التصوير. معزز مكرم. لاش دابا هذيك العلامه ديال القف اللي شفتوني انا وقفت فيها، راه هذيك هي اللي تصيدوا فيها هما. زيد على ذلك علامه التشوير اللي كاينه هي 60 كيلومتر في الساعه. تنبغي نشارك معكم الكبيره والصغيره وصافي. وهادو اللي قاعدين بجناب الطريق تيشوفوا كلهم باغيين يسولوا على الكرا. شوف هذاك الراجل يعني تيجري، شوف لكن انا عارف البلاصه اللي باغي نمشي ليها. شكرا. انا بغيت نشارك معكم هذا باش نشارك معكم الكبيره والصغيره. هنا كاين باركينغ زوين. الشمس
ساعة ثانية الله ينور موجود أيوة موجود لهم في مرات كان بغى يشوف الثمن زعما حتى تحسب لهم هنا
وعندك تنسى الا جيتي لشلالات اوزود وهبطتي حدا الشلال ما جيتيش عند خويا سمير عنده احسن عصير في شلالات اوزود. مرحبا بكم والعصير بابا. الدين ده هاي الإطلالة اللي ضربنا عليها تمام. شو قبيلات فين كنا هابطين راه هبط حدا هذاك راه هو فاش صورت لكم ها انتم من هنايا شوف مشينا هادشي كامل تمشينا وسط منه راني صورت لك الجوله كامله شاو وسط من هذا شاو جينا طالعين مع الجبل راكم شفتوا كل شيء
وراكم شفتوا كل شيء، وجينا ها هي البلاصه اللي خرجنا منها باش نلقاو هاد الاطلاله الزوينه. وفي الاول كاع هبطنا من ليه شي وكاينين الدروج من تما كاينياش، والقهاوي والسويقه. دابا انا نمشي من ليه باش نصور لكم الشلال من الفوق. صراحة الله يا اما الصباح بكري يا اما بحال هاد الوقيته هادي هي فين غتستمتع. الجو مبرد دابا من هنا لقدام كاينه غير الحراره. شي الا جيتي بنهار ما تقدرش تطلع. هنا اجواء عائليه صراحه الله. ها هو الشعار ديال الشلال. شي ما يمكنش تلقى الشلال ما تلقاش حدا هاد الشعار هذا. بسم الله بسم الله ما شاء الله.
الاول لا بتسيري انا كنوصل tabaco. Okay.